اللقب نتاع زيتوني ما خلقلكش مشكلة، لا سيما هو انه كان في ذاك الوقت زيتوني كان امير تاع جماعة مسلحة، ما كانش هو انه يخلطوا بينك وبين زيتوني. لا كتبوا هما وشني لما طلعت انا في Sant'Egidio كتبت صحيفة Le Matin، جريدة Le Matin لو تتذكرها. كان عندهم واحد اسمه سعيد مقبل الله يرحمه. نعم ربي يرحمه. كان يكتب هو الافتتاحيات تاع الجريدة Le Matin هذيك بالفرنسي. فلما طلعت انا في القناة يكتب هو le lendemain يكتب et le gouvernement algérien a été surpris par la présence d'un journaliste algérien inconnu qui s'appelle Hassan Zitouni, le cousin du terroriste Jamal Zitouni. هذا ما عرفني، ما تلاقاني، ما بحث عني، ما سأل عني، ما دار حتى تحقيقات ولا تساؤلات ولا اتصل ولا حاول يعرف شكون هذا حسن زيتوني.